السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد على آله وعلى أصحابه أجمعين. إن شاء الله النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نغير القلب بتاع المطحنة بتاعة الخلاط الفندقي أو الدورق، لأن الاتنين طريقة واحدة. زي ما حضراتكم عارفين ان بيبقى الخلاط الفندقي بيبقى السن بتاعه او المجموعة بتاعة القلب بتاعته بتبقى معدن كلها، حتى السن بتاعه. طيب تعالوا بقى مع بعض كده نبص العيب اللي حصل معانا في المطحنة دي. المطحنة دي بص حضراتكم زي ما حضراتكم شايفين، طبعا علشان دي معدن والقاعدة معدن، اللي كان بيركب دي ما كانش بيركب القاعدة كويس، ما كانتش بتركب وبيتعشق جوه الفلانشة بتاعة الخلاط، فطبعا حصل تآكل في السن وبقت تفوت. طبعا في الحالة دي هنغير مجموعة السنون او القلب بتاع المطحنة. احنا جبنا القلب الجديد بتاعنا اهو، زي ما حضراتكم شايفين القلب الجديد اهو. بصوا السن بتاع القلب والجزئية دي اكبر من دي، طبعا القلب ده انضف من اللي راكب. تعالوا بقى كده مع بعض نتعلم ازاي نفك القلب بتاع المطحنة. طبعا في معانا مفتاح زي ده، المفتاح ده بيتباع عند بتوع قطع الغيار، متوفر. طيب لو بيتعمل كده ويتفك ونيجي نفك. بص حضراتكم فكت معانا بسهولة جدا. بصوا القلب ده القلب القديم زي ما حضراتكم شايفين. بصوا الفروقات بقى اللي ما بين القلب ده والقلب ده. بصوا ده السمك بتاعه اكبر من ده، وده الفينيش بتاعه احسن من ده بكتير. بصوا حضراتكم دي بتاعت المطحنة، دي نفس السنون دي بتاعت الدورق، بس بتركب برضو في المطحنة وبتبقى شغالة كويس جدا وحلوة جدا. طيب هنيجي بقى نفك مع بعض السن. هنيجي نفك السن كده وهنيجي بصوا حضراتكم في هنا في قلب المطحنة جنبين كده، وفي هنا هم زي الشطفتين دولت، فهندخل طبعا في هنا جوان، بيبقى محطوط هنا جوان علشان خاطر التسريب. هنيجي نحط دي كده. بص حضراتكم الحتتين المشطوفين ويبقى مكان بيتبات فيه اهي. وهنيجي نجيب دي برضو في هنا جوان، ونيجي نحط كده ونبتدي نربط كده كده. احنا ربطنا، هنيجي نحط المفتاح بتاعنا ونيجي نربط. هنيجي كده نكمل ربط بس كده. كده احنا ركبنا السن بتاعنا. طبعا زي ما حضراتكم عارفين ان السن ده بيبقى على رمان بلي علشان يسهل الدوران ويبقى فيه سلاسة في اللفة او الدوران بتاع المطحنة. وبكده نكون غيرنا القلب بتاعنا بطريقة بسيطة وبكل سهولة. ويا رب يا رب اكون فدتكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واللايك والشير عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.